السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا الأعزاء، مجددا في قناتكم متواضعة توفيق أدراز. كما العادة، كنتوا أول مرة كتشوفوا القناة ديالنا، ما فيها باس تشتركوا في القناة، تفعلوا زر الجرس يوصلكم الجديد، وخليو لنا شي like وشي تعليق جميل ديالكم، حنا موجودين نجاوبكم عليه. الشقة اليوم شقة رائعة متميزة أنيقة جدا، فيها 93 متر مربع، جوج البيوت، جوج الحمامات، صالون ومطبخ، وجوج البالكونات. كما كتشوفوا معايا دخلنا للشقة دابا، انتم كتشوفوا يعني الاصلاحات اللي فيها او الزينة اللي فيها. كما كتشوفوا هذا المطبخ مجهز كامل، حتى هو فيه جميع المسائل اللي كتحتاج في المطبخ، آلة التصبين، فران، ثلاجه، la hotte ديالو. كما كتشوفوا معايا متابعينا الاعزاء، فيها هاد التراسه هادي اللي كتواجد في المطبخ وكتطل على الساحة ديال Tanger Boulevard. الشقة اللي جبنا لكم اليوم اخواني اخواتي كتواجد في شارع محمد الخامس في قلب طنجه، كتطل على المحيط الاطلسي وعلى البحر الابيض المتوسط، يعني جات شوكه في مدينة طنجه. كتشوف الميناء القديم، وكتشوف المارينا، وكتشوف داك الساحة ديال المركز التجاري Tanger Boulevard. كما شفتوا معنا هذا المطبخ ديالها متابعينا الاعزاء. نتمنى من الله ان الشقة اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتروقكم. اخواني اخواتي، اي استفسار او اي تساؤل فالارقام ديالنا كتظهر لكم اسفل الفيديو، ما تواصلوا معنا نتجاوبوا معكم. هذا الصالون ديال الشقة متابعينا الاعزاء، صالون متسع كبير وعنده جوج الواجهات، عنده هذه النافذة الكبيرة اللي كتشوف البحر المحيط الاطلسي عفوا، والمدينة القديمة ديال مدينة طنجه، وعنده الباب ديال التراسه اللي كتخرج كتشوف البحر الابيض المتوسط، وكتشوف بجوج اتجاهات، البحر الابيض المتوسط والمحيط الاطلسي. يعني جات الا بغينا نقولوا يعني جات شوكه، عندها جوج الواجهات. العمارة فيها المسبح ديالها متابعينا الاعزاء، كاين centre commercial تحت، كاين supermarché، كاين les boutiques، ثم كاين شارع محمد الخامس اللي غني على التعريف في مدينة طنجه. عمارة انيقه جديدة، والشقه كذلك ارقى واجمل. كما كتشوفوا معايا، كما سبق لي وشرت لكم المساحة ديالها 93 متر مربع، فيها ال climatiseur centralisé، يعني المسائل ديال ال électrique كلشي installé، كلشي دايز، الصباغه معتبره، الابواب كذلك. هذه الغرفة الاولى متابعينا الاعزاء، فيها ال dressing ديالها، الا بغيتي تقول suite parentale، mini suite parentale، فيها الحمام ديالها وفيها lavabo و salle de bain وال dressing، وبدورها عندها يعني نافذة كتطل على الساحة ديال العمارة وعلى المحيط او البحر الابيض المتوسط، يعني كتشوف حتى هي المرسى. الفراش اللي فيها متابعينا الاعزاء فراش جديد، المساحة سبق لي وذكرتها. كيبقى لنا الثمن اللي يعني كيعلقوا عليه بعض المتابعين الاعزاء واللي عندهم الصح، كنعتذر منهم، و يعني ما كنبغيوش نذكروا الثمن لاننا كنخليو الارقام ديالنا، يعني ربما تواصلوا معنا غادي نعطيكم الثمن، لكن غادي نبقاو نذكروا الاثمنه ان شاء الله في les vidéos ديالنا. هاد الشقة هذه الثمن ديالها 240 مليون، مفرشه مجهزة واجدة، اجي دخل هي الشوينطه ديالك ودخل تسكن. كما كتشوفوا معنا الشقة واجدة موجودة. هذه الغرفة الثانية كذلك عندها نافذة حتى هي كتطلع على البحر، يعني الشقة كاملة مطله على البحر، حتى هي ال dressing ديالها، climatiseur centralisé. نتمنى من الله تعجبكم هذه الشقة، والا كنتوا اول مرة كتشوفوا القناة ديالنا ما فيها باس تشتركوا في القناة، خليونا شي like مزيونه، وبارطاجيو مع الاهل والاحباب والاصحاب ديالكم اللي مهتمين باش يشوفوا حتى هما هاد الشقق. خير الله سبحانه وتعالى. اخواني اخواتي، هنا غنكونوا قربنا نساليو الفيديو، نتمنى الله نشوفكم على خير وبخير، والى اللقاء في فيديو قادم.